السلام عليكم ورحمة الله. نشوفوا ان شاء الله كيفاش نديرو لونغيسترومون ديال ان بروجي في ستيب 7 دون ان دوسي سبيسيفيك، يعني في واحد لو دوسي اللي باين كو سوا في البيرو ولا في البوست ولا في السي ولا في الدي، باش من بعد الا احتاجينا نلقاوه دو فاسون سامبل، ولا بغينا نكوبيوه في ان كلي ولا في اون كارت ميموار باش نديبلاسيوه فيغ ان اوتر بيسي تكون القضية سهلة. دونك بالنسبة لا كرياسيون راه ديجا شفناها، دونك سوا كنستعمل لاسيستون نوفو بروجي ولا كندير لوطخ ميثود اللي هي كندير ان نوفو فيشي، نعطي ان نون للبروجي ديالي مثلا انغيستري. دونك هنا بالنسبه لي بروجي ديالنا راه دو باغ ديفو ملي كندير ان بروجي في ستيب 7 باغ ديفو كيسجلوا ليا في هاد لو دوسي هذا، في هاد لو دوسي اللي كاين فيه في لو دوسي اللي كاين فيه الانستالاسيون ديال اللوجيسيال ستيب 16. دونك غادي نخليوها هكا باغ ديفو، من بعد نشوفو كيفاش نديرو لونغيسترومون في ان دوسي اللي هو سبيسيفي. دونك انا الدوسي البروجي ديالي راه عندي خاوي، دونك كنانسيري لا ستاسيون ديالي دونك تيماتيك 300. من بعد كنمشي لا كونفيغوراسيون ماتيريال. دونك هنا بالنسبه لا كونفيغوراسيون ماتيريال الا استعملنا لاسيستون نوفو بروجي راه باغ ديفو كنلقاو هداك لوراك عندنا واجد غير كنبدلو السي في اي. مي الا استعملنا هاد لا ميثود اللي درنا دابا راه ما كيعطيناش لوراك، خصنا حنا اللي نقلبو عليه. دونك كنمشيو هنا لهاد لو دوسي ديال سيماتيك 300 راك وكنانسيريو لو راك ديالنا هاد. ابخي كنمشي لومبلاسمون نيميرو 2 و كنديرو السي بي يو اللي عندنا، دونك باغ اكزومبل سي بي 313 سي، وكناخد لا ريفيرونس ديال لوطومات ديسپونيبل et j'enregistre la configuration matérielle. Donc après راه كندير البروغرام ديالي لي منيمونيك و لو بروغرام سولون البروغرام اللي عندي، واش فيه الكرافسات ولا فيه غير لادير. دونك حنا اللي كيهمنا هنايا هو نشوفو كيفاش نديرو لونغيسترومون. دونك غادي نمشي باغ اكزومبل للفيرو ونكري ان دوسي اللي بغيت انغيستري فيه لو بروجي ديالي. ستيب 7 بروجي. دونك غنرجع ستيب 7. دونك هنا باش ندير لونغيسترومون كنمشي ديريكتومون للفيشي، هو ديجا البروجي ديالي راه انغيستري في هاد لو دوسي سي بروغرام فايل سيمان ستيب 6 اس 7 بروجي. مي الا بغيت نسجلو في هداك لو دوسي اللي درنا في البيرو، دونك كنمشي للفيشي انغيستري سو. هنا كنمشي ندير باركورير وكنقلب على لو دوسي ديالي فين كاين. دونك هنا حنا درنا لو دوسي ديالنا في البيرو، دونك كنمشي للبيرو، لو دوسي راه سميناه ستيب 7 بروجي. اوكي دونك هنا لو بروجي ديالي راه كيتسجل في هذاك لو دوسي اللي درنا في البيرو اللي سميناه ستيب 7 بروجي. دونك تتبقى دابا هزيت هذاك لو دوسي ديالي في ان كلي اس بي وديتو لان اوتر بي سي باغ اكزومبل. دونك كيفاش غادي نفتح هذاك البروجي؟ دونك دو فاسون سامبل ملي كنفتح ستيب 7 كنمشي هنايا فيشي، ولا كنستعمل هاد ليكون هادي اوفغير، ولا كنمشي لفيشي اوفغير وبنفس الطريقه عاوتاني كندير باركورير وكنمشي نقلب على لو دوسي اللي فيه لو بروجي ديالي. دونك سي بوزون كوبيتو في البيرو ولا دايريكتومون من لاكلي. دونك يسيفي باش كنمشي للبروجي ديالي جو في اوفغير، ها هو كيطلع عندي البروجي اللي درنا ليه لا كرياسيون ديالو.